البنات نكون كم بخير تشوف هذا الفيديو. اليوم راح نشارك معكم روتين مسائي الشتوي، وكذلك هو روتين وردي. قبل ما نبداو ما تنساوش تعملوا لايك واشتراك في القناه وتفعيل الجرس هكذا باش يلحقوكم النوتيفيكاسيون تاع الفيديو. نبداو على بركه الله. هذا الفيديو البنات غير الفيديوهات السابقه، علاش؟ انه هذا الفيديو هو روتين شتوي، اول مره راح ندير لكم روتين شتوي وفي نفس الوقت هو روتين وردي، يعني لون وردي غلب في هذا الفيديو. دخلت الوان تكون فاتحه مثل اللون الابيض. وهنا يا البنات حبيت نوريلكم الاوتفيت اوف ذا داي. بما انه الجو راهو بارد بزاف، احنا عندنا الجو راهو بارد. قولوا لي نتوما عندكم لا برد الجو ولا لا؟ الوغ لبست هاد العدودون الغاز، هاديه بزاف تدفي البنات، على بها لبستها مع هاد البنطلون اون كوير وهداك الكرولي، ولبست معاهم هاد الكوداس ولا البوت، كل واحد كيفاش يقولوا. جست خدت هنا البنات صورت لكم، شوفوا القداس ديالي راهو مازال فيه شتايتو. هنا لي ديمانش، اليوم صورته، اليوم حنحط لكم باذن الله تعالى. ومن بعد درت حوايجي هكذا، درتهم في الخزانه ورحت باش نغسل وجهي. جيت ندخل الدار نروح نغسل وجهي هكذا باش البشره تاعي تقعد نقيه وفريش. جبت هاد البوندو ديالي اللي ما يخطينيش، ما عادش الشباب هذا الغاز. هادي شو البنات غراف شابين باسكو علاش ما يسقوش الشعر، عكس شو الاخرين. استعملت تاني هاد لاباراي تاع فور يو بوز فيزاج ولا لاباراي، وهاد الماسك سحري، نقولوا سحري البنات باسكو فريمون سحري. جست ابليكي على وجهي نعاود نغسل نحس بلي البشره تاعي راهي فريش فريمون بو بيبي. وهاد لو ميسيلار غارنيي، انا ما نستعملش هذوك ابو سعادتو، بالنسبه ليا غارنيي هو لو ميور. وهاد الماسك تاع نوتروجينا مع مرطب الوجه ولا مرطب الشفاه، هدايا تاع لالوفيرا. والفيتامين، هاد الفيتامين جوست ما نكمل نغسل وجهي والبشره تاعي تبدا نقيه نستعملو هكذا باش البشره تاعي تقعد فيها النضاره. فوالا حبوبات. ومن بعد رحت درت دوش خفيف. البارح السبت كنت دوشت، اليوم برك حبيت ندير دوش خفيف هكا دوش سخون. استعملت هاد الجل دوش تاع كوتيج فريز، لودور تاعو غراف بنينه غراف سابه. ومن بعد البيجاما، بما انه خلاص برد الجو خيرت بيجاما تكون دافيه تدفيني وشابه في نفس الوقت. استعملت هاد مرطب الجسم تاع انرجي فخوي، كيما دائما نقعد نقول لكم انه مرطب الجسم واجب البنات ولازم فصل الشتاء والخريف وكامل الفصول. علاش؟ باسكو البشره تاعنا تستحق الترطيب ولازم نرطبوها، ما لازمش تهملوا البشره تاعكم البنات. وخير تاني هذوك لي شوسات، شوف شحال شابين هاد الايامات، ما بيش علاش راني نلبس بزاف هاد لي شوسات تاع الميكي تو عجبوني. وهاد البونطوف الغاز بزاف شابه ودافيه. ولا حبوبات، هذا هو كان الاوتفيت تاعي تاع الدار، بيجاما وبارفان ولي شوسات تو. وكي العاده نعطر حوايجي قبل ما نلبسهم، عاده ما بيش علاش بصح عاده. نعطر الحوايج، المخده، لاكوات، كل حاجه تاعي نديرها فيها البارفان. اذا كنتو كيما انا قولوا لي هكذا باش ما نحسش روحي وحدي. فوالا درت في البيجاما ديالي البارفان. ومن بعد ما نحيت حوايجي تو شويه، خليت حوايج فوق السرير تو، رحت رتبتو ابي بخير. كانت ماما رتبت الصباح، هي دات له ادلا كولار تو، الوغ عاودت رتبتو. ومن بعد جست ما رتبت لي تو، رحت درت بخور في كامل البيت، لكن انا صورت لكم جست في الغرفه. البخور البنات نستعملو بعد ما ندير الميناج، يعني ماشي قبل ما ندير الميناج نروح نبخر الدار، يعني بعد ما نكمل كلش يعني البيت يكون نقي ندير البخور. هنا قلبت المقاطع البنات، نورمال يجي هذاك الاول وهذا الدوزيام والعكس قلبتهم. بالنسبه للبخور البنات استعملوا العطر ولا البخور اللي ترتاحوا له، يعني البخور اللي يعجبكم، كما انا نحب بخور الاندلس، وكل وحده والعطر اللي تحبوا. كاين مام زويت عطريات تقدروا تستعملوها. ومن بعد رحت للصالون هكا درت جو وردي وشتوي في نفس الوقت.
يعني جو دافئ. بديت نوجد قهوة العصر. بالنسبة لقهوة العصر حبوبات درت بريوش. اذا راكم حابين الوصفة قولوا لي هكذا باش نديرها لكم، باسكو يجيب بريوش قطني وخفيف بزاف. درتو في هاد المول و وجدت الطابلة تاع القهوة هكا باش نستقهوى مع ماما. درتو في هاد البلاطو الغاز ودرتو بهاد الغيبون الغاز تاع بزاف شباب وكيوت. فوالا حبوبات كيما قلت لكم في هاد الفيديو اللون الغاز هو اللي غالب، يعني تعمدت ندير كل حاجه غاز. اذا عجبكم البنات فضلا وليس امرا ادعموني بلايك ولو بابسط حاجه اللي هو الكومنتير، دعموني هكذا نفرح حبوبات. ومن بعد بديت نوجد السهره الخفيفه اللي حنديرها. جبت هاد البلاطو ديالي مع التورشون وهاد الماك، دوك نوريلكم كلش كيفاش حندير. بالنسبه للتورشون البنات كنت قلت لكم في الفيديو السابق بلي انا نستعملهم للبريزونطاسيون، يعني نقدم فوقهم هكذا يعطوني تقديم يكون كيوت وشباب. هذاك الماك البنات حندير فيه الماك كيك. اذا راكم حابين ندير لكم لاوسيت تاع الماك كيك نديرها لكم في الانستغرام، مي راح نعاودها لكم ان شاء الله هنايا في اليوتيوب باذن الله تعالى. هذاك لاسيت البنات صغير راح ندير فيه لي فروي هامليك ديجا. كي في الاول كنت حنقطعوا دي كور هكذا قلب، ومن بعد قلت لا كور جوست درتو فوق الماك كيك ودرت له شوكولا هذاك الماك كيك. وهذا هو البلاطو ديالي. درت سهره بسيطه، تفرجت لهنا فيلم تركي اسمه العنقاء، ومن بعد في العشاء اختي دارت لنا هاد الفطيره تاع الثوم. وفوالا جات بزاف بنينه ومليحه لاجواء الشتاء. بالنسبه لا ديكوراسيون ايتو هي دارت كلش، جست انا جيت نصور هذا مكان وكليت. يعطيها الصحه جات بزاف بنينه. وبهذا نقول لكم لحقنا لنهايه الفيديو. ما تنسوش تعملوا لايك واشتراك في القناه وتفعيل الجرس هكذا باش يلحقكم النوتيفيكاسيون تاع الفيديو. اذا عجبكم الفيديو تاعنا اليوم قولوا لي هكذا باش نكثر لكم نوع هاد الفيديوهات. مبقى لي غير نقول لكم مع السلامه.